السلام عليكم شباب، اليوم وياكم علي شينودا بطريقة تأكيد حساب وهوية. بالبداية حابة انبهكم، اي حساب معطل يطلب هوية مثل هذا الحساب ما يحتاج تسوي هوية مزورة او شي، تقدر تأكده بهويتك او جواز سفر صادر من جهة حكومية. شغلة الهويات المزورة ما تفيد، بس من اهم شروط استرجاع الحساب لازم يكون نفس مواليدك اللي موجود بالحساب هو نفس الموجود بالفيس، الموجود بالجنسية. ها مثل ما شفنا طبينا على هاي اعذروني، نعطي هنا اسباب الاسئلة الشائعة، هنا نضغط، قلنا لماذا تم تعطيل حسابي سياستنا، هنا نعطي معرفة المزيد من المعلومات حول سياستنا، يرجى مراجعة معايير المجتمع الفيس إذا كنت تتعقد أن حسابك تم تعطيل عن طريق خطأ يرجى إخبارنا. طب هنا نقول لك هل لديك حساب تحقق هويتك، لديك بطاقة هوية صادرة من جهة حكومية، قلنا نعم. هنا لازم يكون تكتب اسمك كما مكتوب بالجنسية. الثاني علي شينودا شنايدر، سوري، شنايدر. هنا تكتبون البريد الإلكتروني الخاص بتسجيل الدخول، نفس البريد تكتبه تسجل دخول حسابك تكتبه هنا. زين، هنا تعطي المعلومات 995 أغسطس، تبقى يمك نفس المعلومات اللي عندك، 15 بالشهر. هنا أفهم أني نحصل على مساعدة. هنا نضيف له شنو؟ الملف الجنسية، لازم انت مصوره وجه وقفه، وأنا عندي نموذج. نلقاه شوية، صبروا وياي. هاي عندي مثل ما تشوفوها هيك، لازم تكون بهالشكل، زوها للفيس. وهذا اكثر من الاشياء تعطي ارسال، هم ان شاء الله راح يتصلون بيك ويقولوا لك اكد الحساب ولا لا. شكرا لمتابعتكم ويانا، وكان وياكم علي شينودا صقار المضغوطين. شكرا.